السلام عليكم الاخوان. بونجور توس، مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اون لي كينتي. دونك راكم وليتو كتعرفوه مزيان ومزيان. جينا باش كما صارت العاده باش نشوفوا الكينتي ديال غدا اللي غيكون في اونغاين سواسي ميركودي لو 13 2021. دونك الاربعاء نهار 13 في 10 2021 يكون مع الوحده قلق سماير رينيون ان كورس في اونغين سواسي 2875 مترو 60,000 ديال الاورو. دونك قبل ما نبداو الكينتي ديالنا ندويو على اليوم وبالنسبه للعب ديال اليوم. دونك بالنسبه للعب ديال اليوم ما كانش عندنا الواحد وما كانش عندنا التسعود وما لعبناهمش. دونك صراحه كينتي كان صعيب وواعر. الواحد رابح ب60 كيلو، خيول ممتازة بحال السيس ماتت والديس. دونك كينتي كان صعيب بزاف مي ما خرجتش معاهم النهار فالصو. دونك بالنسبة 3 الجيمليات ديال النهار كانوا عندنا بثلاثة بهم جاو مالغري فافوري مي راه تخلص فيهم ودي فيهم بصيريف الا كنتي كتورك. وبالنسبه للكوارتي كان عندنا هاد الدوبل اكس. دونك ها في الاولى تا كيلعب اللي كيلعب القليل 4 في الراس الواحد كوارتي رينيون ان كورس 7. هنا دو طروا هما الوالا نيت جات طروا دو دوبل اكس. دونك هنا اوردر و ديزوردر و 14 البونيس طروا. دونك بالنسبه للعب ديال اليوم وباقي الكينتي ديال العشيه حتى هو نتاملوا فيه خير. الا كانت فيه شي حاجه نقدر نبارطاجيها معكم غدا. دونك اون كومونس نوتر كينتي دو دومان اللي جابوا واحد كينتي صراحه ما كاين فيه لا لي لا والو. يعني غتلعب فيه لي زونطرينور بلس لا ميوزيك بلس غنختاروا لكم احسن ما عندنا وصافي. دونك شي مجاري ماشي ملقط، هذا هو الكينتي الملقط 60,000 ديال الاورو. دونك غادي نعتمد على لي زونطرينور وعلى حاجات اخرين. دونك on commence avec le numéro 1 c'est De Villiers, l'entraîneur Hodiard, le jockey Anthony Barrière, 8e distancé 5e premier 9e 6e et 6e في لا ميوزيك نتاعو. دونك غدا واش كاين بعدا؟ كاين حتى دوزيام بوطو غيبدا من 12 الفوق. كاين برومي بوطو و دوزيام بوطو. دونك بالنسبه لي هاد الواحد غادي نضحي به غدا. اللي عنده شي نمره غدا يلعبها غدا، راه لا كورس تري اوفيرت شي مجاري ماشي راه ما يمكنش تجيبهم زعما هما هادوك. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 2 اون فولي لونترينور لو فيفر لو جوكي بيير فيرفا 6e 4e 0 5e 2e. دونك لي مالا مالغري خاسر مع الويت يقدر يجي 5e. بالنسبه ليا غادي ناخدو هنا ك اتونسيون ما نتخلاش عليه في خطره. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 3 سي كارلا غريف l'entraîneur Guelpa, le même entraîneur, le même driver, déslancé 4e, déslancé 3e, déslancé 2e. Donc إما كي ديستانسي إما كي دار لاريفي نتاعو على حساب لونطرينمون ديال غويلبا. هو رونطري ما جاريش شهرين ونص تقريبا مي ما تقدرش تا هو تخلى عليه في خطره. وغادي ناخدو هنا تا هو في اتونسيون. دونك هاد اتونسيون غدا ما يخلعوناش بزاف. راه اللي كاين هو هاد 8 د النويمرات اللي غيتحطوا بين فافوري اوتسايدر اي طوكار وما اللي عاجبيننا بزاف. Et on continue avec le numéro 4, c'est Elara Frazin, l'entraîneur Canelo, le jockey Tony Lebeler, 0-0-0, 8e, 2e déslancé. زيادة على ذلك ما مدافعش دونك اوتوماتيكمون غنقتلو سي مور. Et on continue avec le numéro 5, c'est Dame de la Codre, l'entraîneur Forget, le jockey Rochard, 5e, 5e, 6e, déslancé 7e, 6e et 2e. Donc pour moi غادي نختار هاد رقم 5 هنا كطوكار. Le numéro 5 c'est un tocard pour moi demain. Et on continue avec le numéro 6, c'est Elise de
Believe, l'entraîneur random, le jockey c'est Eric Raffin, 0, 5e, 4e, 8e, 5e et 6e. Femela, déféré de 4, premier poteau. Donc بالنسبة ليا غادي ناخدها هنا كأوتسايدر. numéro 6 c'est un outsider, ما عجبنيش بزاف الصراحة هاد 6. Et on continue avec le numéro 7, c'est Deva de Dos, l'entraîneur défaut, le même entraîneur, le même driver, déféré intérieur, 0 distancé, 7e distancé, premier, 3e, 7e, 3e, 9e, 5e et 8e. Donc pour moi هاد 7 صراحة غادي نقتلو، c'est mort. Et on continue avec le numéro 8, c'est Extase de Beaufay, l'entraîneur Python, le driver c'est Franck Nevar, 7e, 4e, 7e, 6e, 3e et 3e. Donc le 8 كيبقى غالب الجوج لي حطيناه في attention. pour moi هاد ال 8 غادي ناخدو هنا كأوتسايدر لأول مرة. رافان و نيفار ما واخد حتى واحد فيهم كفافوري صراحة ما عجبونيش. Et on continue avec le numéro 9, c'est Dana Della. غدا وقيلا راه غيصمكوهم في هاد الكينتي هاد. Donc l'entraîneur Brodjako, le même entraîneur, le même driver, 0, 4e, 0, 5e et 4e فلاطلي، 2e في المونتي، 8e. بحال هذا ما جاري ما حتى شي واحد فلالين، ما تقدرش تعرفو غدا شنو غادي يدير، كتبقى عليه علامات استفهام كبيرة. انا غادي نختار نلعبو هنا attention. Et on continue avec le numéro 10, c'est Eva de Guérini, l'entraîneur Mathieu Abrevard, le même entraîneur, le même driver, premier, 6e, 3e, 2e distancé, 3e et distancé. Donc pour moi هاد 10 هو كيبقى براني على كاتيجوري الكينتيت غدا، مي pour moi غادي ناخدو كفافوري، عاجبني صراحة ولهذا غناخدو في لاكوتي فافوري. Et on continue avec le numéro 11, Electron Coquine, l'entraîneur Les Blondes, le jockey Franck Locano, 6e, 8e, 0 distancé, 6e, 8e, 3e et 3e. Donc pour moi هاد 11 كتبقى عليه تا هو علامات استفهام كبيرة، مي غادي نختار غدا هاد الفيميل نقتلها او نزيدها هنا تا هي في اتونسيون، حيت غدا نقدر ندير لاباز واللعب ونقدر نزيدو، خصو يتلعب صراحة. Et on continue avec le numéro 12, c'est Étoile des Perches, l'entraîneur. Donc 12 كأول عود مروندي 25 متر، هداك 11 الإخوان غادي نقتلو رونطري يلا شو. المهم 79 يوم مجرة جاي يطلق رجلو أو ما شابه. Donc on continue avec 12, 0 distancé, 2e, l'entraîneur Seguin, le jockey c'est David Thomain. صراحة دافيد تومان كيقدر يفاجئ في هاد العربيات. بالنسبة ليا مالغري 2e بوطو غير عطاوه ماتوكار، انا غنلعبو كفافوري. Et on continue avec le numéro 13, c'est Elite Saint-Leandro. عاود كيبقى فيميلا كتبقى معروفة، مروندية غدا، 0 5e، 0 ديستانسي، بروميي ديستانسي. صراحة مدوزة الصولة ميمكنش تجي وتقتلها، غدا غادا مع الخرشف، ولهذا غادي نلعبها هنا كطوكار. Et on continue avec le numéro 14, c'est Cheyenne de Calvi, l'entraîneur d'Abois, le même entraîneur, le même driver, 3e, 4e, 0, 9e, 5e et distancé في la musique نتاع هاد الفيميل. Donc pour moi c'est un outsider. Le numéro 14 غادي ناخدو هنا كأوتسايدر. Et on continue avec le numéro 5, le numéro 15 عفوا,
c'est Eileen, l'entraîneur Dario, le même entraîneur, le même driver. Huitième, premier, troisième, premier, deuxième في لا ميزيك نتاعو. دونك بور موا هاد 14 راح خديناه. هاد الكنز على حساب لونترينور والدرايفر ديالو والمزايا وخصائص غادي ناخدو هنا مع لي فافوري. Le numéro 15 c'est un favori pour moi demain. Et on continue terminer هاد الكينتي ديالنا avec le numéro 16 c'est Efig Royal. حذاري منو تما حذاري. 9ème ديستونسي 7ème 3ème ديستونسي غدا غادي يمشي كحل كيبقى ضارب 6 مي غدا مروندي ولكن غادي نلعبو هنا كطوكار. دونك خرجوا لينا كما كنشوفوا 9 نوامر بين فافوري اوتسايدر طوكار 10 11 12. يلا قدرنا نقتلوا 4 ولهذا غادي نفكروا في لاباز ديالنا ونشوفوا كيفاش نلعبوا معكم هاد الكينتي. الى جات شي رباحه الله يسهل عليكم فيها، هادشي اللي نبغيو لكم حتى حنايا. دونك بالنسبه لهاد اللعب غادي نجي هنا اللي كتفرجوا في الكينتي وغادي نسطر. غادي ناخد لكم هنايا من البرومي بوطو 10 وغادي ناخد لكم هنايا 14 و 15 في لاباز. نشوفو شي عاود اخر مزيان من البرومي بوطو. صراحة أنا ديك اللعبة خصها دوبل اكس اللي مالا تلعب بحال ما هكا دوبل اكس. ولكم الاختيار والكلمة. غادي نزيد داك الأونز علاش غادي نقتلو ديرو هنا مالغري رونطري ما عرفت كلشي بوسيبل حيت دابا درنا لاباس. غنخلي لكم العود الرابع نتوما تفكروا فيه ديروه هنا. غادي نزيدكم هنا 12 8 6. دونك هادي نضرب عليها 16 ضرب 6 هنا 6 13 5 16 و 2 3 9 و 11 هو. دونك هكا نتوما اللي بالنسبه اللي كيقدر يلعب دوبل اكس 2 4 6 8 9 حتى ل 10 نوامر. دونك اللي بغا يلعبها سامبل غيعزل النمره من هنا ويحطها هنا ويجربها. شوف لكم انا النمره اللي غادي تعجبني صراحه. دونك نقدر نزيد مثلا بلا باز اللي غنعطيك نقدر نعطيكم 10 14 15. نزيدكم هنايا 12 اكس ونجر هادو ونقدر عاوتاني نعطيكم 16 10 14 15 16 اكس ونجرو هاد النويمرات هادو اللي هنا. هادشي المهم راه وضحت وبينت. واللي عجبها شي نمره واحده اخرى الاخوان من هنا راه يقدر يديرها في الاكس ويجر كما اللي كيقدر يلعب دوبل اكس. راه هادشي اللي بان ليا حاليا. دونك ما بقى ليا نقول لكم كان معكم جروب اون ليكين تي فيب. ما تنساوش لي لايك الفيديو نتاعنا بارطاجيو مع صحابكم. بون شونس ا توس ا توت اي ميرسي والله يعاونكم الاخوان الله يجيب سمينه.